مشاهدينا شفتوا فقراتنا لهذا الأسبوع، لكن نحب في البداية نعرف ضيف حلقتنا لهذا الأسبوع الدكتور محمد فائق، استشاري أنف وأذن وحنجرة وتجميل الأنف، زميل الكلية الجراحين البريطانية، وأيضا حاصل على عضوية الجمعية البريطانية وعضوية الأكاديمية الأمريكية في جراحات الأنف والأذن والحنجرة وتجميل الأنف. يشرفنا تواجدك اليوم معنا دكتور محمد، وشرف لنا أنك تكون معنا في حلقتنا لبرنامج أطباء في حلقة جديدة من ديكورنا الجديد. شكرا جزيلا دكتورة غادة على الاستضافة في برنامجكم المتميز، وإن شاء الله نقدم معلومات إلى السادة المشاهدين بشكل كافي، وأيضا نقدم أشياء جديدة، معلومات جديدة للمشاهدين. نعم دكتور محمد، بالنسبة للأنف والأذن والحنجرة من الناحية التشريحية، شلون طريقة الاتصال بين الأنف والأذن والحنجرة؟ لو بشكل مبسط نشرحها. هذا الاختصاص أنف وأذن وحنجرة، وبدأ كأنف وأذن وحنجرة، بعدين تطور هذا الاختصاص إلى أنف وأذن وحنجرة وجراحة الرأس والرقبة والتجميل والى آخره. الارتباط التشريحي بين أجهزة التنفس متمثلة بالأنف والفم، لأن الفم أيضا يصير به تنفس، مرتبطين في خلف الأنف اللي إلى نزولا إلى البلعوم، وكذلك مرتبطين مع الأذن عن طريق قناة أوستاكي، وإذا المشاهدين يذكرون من دراستهم في المتوسطة والإعدادية. نعم. وجود قناة ما بين الأذن والأنف تسمى بقناة أوستاكي، وهالقناة هي اللي تحاول تعادل الضغط ويحس بها الشخص خصوصا بالطيران، في صعود الطيارة هبوطها يحس بالضغط بالإذن، هاي حتى تعادل الضغط الخارجي والداخلي. نعم. مع بعض. هذا ارتباط الأنف والأذن والحنجرة. نعم. مع بعض. حبينا نعرف، كنا في دولة كلها غبار ورطوبة ونتعرض لتقلبات جوية كثيرة، فحابين نعرف بالنسبة لأكثر الأمراض شيوعا في العيادات اللي قاعدة تجيكم مع تغيرات الجو اللي عندنا. بالتأكيد تغيرات الجو والظروف البيئية والتلوث يعني جلوبال في كل العالم، التلوث العالمي. التلوث العالمي، فمن مواد طبيعية، عضوية، كيميائية والى آخره. لا يخلو بلد من مشاكل الحساسية في الأنف والجيوب الأنفية والبلعوم والحنجرة والعين، هاي كلها طبعا متكاملة تتأثر بهذا الشكل. فحساسية الأنف والجيوب الأنفية من الحالات اللي الشائعة والمتكررة وتزداد في شدتها، وخصوصا بعد زيادة التلوث البيئي، وبالإضافة إلى ذلك أصبح استجابة المريض إلى العلاجات التقليدية. نعم. نعم. اللي منها الأدوية والبخاخات والحبوب والكورتيزون والى آخره، أصبح الاستجابة إلى هذه ضعيف، ويسبب أيضا ريباند فينومينا، يعني مردود عكسي، رد فعل عكسي ما بعد بالضبط. استخدام الدواء، ما بعد استخدامه. نعم. فيصل المريض، يعني اليوم الصبح جوني مرضى شباب حالة مستفحلة من الحساسية، يعني عمره لا 20 22 سنة. هاي الحالات كنا نشوفها احنا لما يجينا واحد عمره 50 60 سنة يعاني من الحساسية. نعم. أنفه مغلق تماما، تضخم شديد في قرنيات الأنف، والمتعارف عليها الناس يسموها لحميات، هي النيزل بولب لحميات، لكن نعم. هي قرينات. نعم. انسداد شديد، ما يقدر يتنفس. والمسألة المهمة اللي يعني ظهرت تقريبا بال10 15 سنة الثانية، أنه حساسية الأنف والجيوب الأنفية أصبحت تؤثر على القصبات الهوائية. نعم. فزادت ظهرت حالات الربو. أحسنتي. بالضبط. والالتهابات الرئوية قاعدة تزيد هالأيام. بالضبط. الدكتورة تعرفين أنه حالات الربو القصبات كان يعني سبيشال انتيتي، معزولة تقريبا كربو. نعم. لكن الآن يعني هذا المريض اللي أشوفه ومرضى آخرين عديدين. نعم. أنه دكتور يقول أنا ما عندي ربو. نعم. احنا ما نبي نتطرق للربو، قاعد نتطرق لشيء ثاني. طيب. بغي نتكلم عن الحساسية الأنفية، شنو الأعراض اللي يشكي منها المريض عشان نقول والله، خاصة بهالفترة هذه قاعد يجونا المرضى ويقولون أنا عندي حساسية، نقول له لا عندك إنفلونزا، يقول لا أنا عندي الحساسية، نقول له لا إنفلونزا خشمي قاعد يصب. فنبي نوضح لهم الفرق بين الإنفلونزا الالتهاب الفيروسي أو مصاحب له أحيانا بكتيري والحساسية. طيب، حساسية الأنف تؤدي إلى
تقريبا الى اعراض قسم من اعراض الالتهابات اللي هي الانفلونزا والبرد، حالات البرد العامه والتهاب الانف العادي، من الحكه وتصبب الماء وانسداد الانف وحكه بالبلعوم و دموع في العين، تدمع العين. نعم. بالضبط. وايضا تدمع العين وحكه في العين وصداع في الراس، ويزيد ايضا من وجود هاي الحساسيه، حيزيد ايضا من حالات اخرى اللي ذكرنا من عندها الربو، وممكن يزيد من حالات الشقيقه. صحيح. وحالات اخرى اللي يعني اكساسربيت او اكتيفيت يحفزها انها تزيد. بالضبط. نعم. فبالنسبه للالتهابات اللي قد المريض يشوف يشتكي ايضا من التصبب الماء من الانف، السوائل اقصد، وكذلك انسداد بالانف، لكنه تلاحظ المريض عنده حراره، ارتفاع درجه نعم. الحراره. نعم. عنده اعراض عامه بالجسم من النحول والام بالمفاصل، فقدان الشهيه. نعم. ففي اعراض اخرى تميزه عن البرد. ولكن الحاله اللي ايضا لاحظناها بالعشر سنين تقريبا الماضيه انه المريض يشتكي من الحساسيه طول السنه، فمن يصير عنده اعراض برد فيصير اعراض برد مع الحساسيه مصاحبه، فتؤدي الى حاله من اكيوت يعني انفكشن، حاله حاده من البرد مع حاله حاده من الحساسيه بشكل اكثر مما في الحاله الطبيعيه. نعم نعم. فحبينا نعرف الفحوصات الأولية. طبعا المريض بيشكي، بيقول أنا عندي صبة خشم، دموعي قاعدة تنزل، مو قادر أوقف عطاس. بغينا نعرف الفحوصات الأولية اللي تجريها في العيادة، منها من فحوصات الدم، شنو ممكن تفيدنا فيه؟ الحساسية، حساسية الأنف، في أهم شيء هو الفحص السريري. أي نعم. أما الفحوصات الثانية فهي مكملة. نعم. ما أحسنتي، مضبوط. لكنه الفحص السريري والفحص بالمنظار هو الأساس في تشخيص الحساسية الأنف. أما الفحوصات الأخرى مثل فحوصات الدم وفحص الحساسية عن طريق اللزقات، الجلد بالضبط. نعم. أو عن طريق الدم. الفحوصات هاي أيضا عملنا بها بحوث، عملنا عدة أنواع من فحوصات الحساسية، وفي حتى أجهزة متطورة لفحص أكثر من 300 نوع من الألرجين أو المواد المحفزة للحساسية. لكن المشكلة اللي المريض يعاني منها أنه حتى لا يعرف شنو الأشياء اللي هو حساس لها، نعم. صعب تجنبها. نعم. يعني ما يقدر يتجنب الغبار. وفي أوروبا وأمريكا عندهم مشكلة البولين، اللقاح. نعم، مع الزرع اللي عندهم كثرة الزرع. بالضبط، كثرة نعم. الزرع والجراس والآخره. نعم. فصعب حتى لو تعرفها صعب تجنبها. فالعلاج الجديد المبتكر نعم. اللي في علاج حساسية الأنف اللي طورته في خلال ال10 سنين الماضية و أعطى نتائج جيدة جدا. يعني أعراض الحساسية تقل بحدود 80%. أعراض الحساسية مع العلاج المطور، مع العلاج المطور تقل 80%. بدال ما نتكلم عن العلاج المطور في البداية، خلينا نتكلم عن العلاج التقليدي وشون المريض يقدر يستخدمه في الحالات الحادة قبل لا يتطور وياخذه إلى العلاج الحديث. نعم. العلاج التقليدي في حساسية الأنف للأسف اللي هو أدوية الحساسية أو الحبوب والبخاخات وأبر الكورتيزون. نعم. هذا ليس بعلاج، ولكن هذا تداوي. نعم. اللي هو علاج العرض اللي يشكي منه المريض. علاج الأعراض. بالضبط. علاج هذا اللي قصدته، انه علاج الأعراض وليس علاج المرض، السبب او الحالة او المرض. نعم. ففي طول هالسنين هاي المرضى ياخذون هاي العلاجات، واللي ادت بعدين كثرة استعمال هذه العلاجات ادى الى نتائج عكسية واستفحال حالة الحساسية والتضخم في داخل الأنف ولحميات الأنف إلى درجة حتى تصعب أنه إجراء عملية عليه. نعم. فالعلاج التقليدي علاج الأدوية، وفي علاج العمليات. علاج العمليات هو اللي هو اللي دارج الحين حاليا. اللي دارج اللي هو استئصال القرنيات، وهذا بصراحة هو خطأ، لأنه في مضاعفات شديدة جدا، قد يؤدي إلى النزيف الشديد، وقد يؤدي إلى تيبس المزمن داخل الأنف، والروائح الغير طيبة تصيب الأنف حتكون مزمنة. نعم. فلذلك معظم يعني البحوث أثبتت أنه تأثيره سلبي على الجسم.
اي نعم. وفي كوي داخل الانف للحساسيه، وفي علاجات اللي علاج مضاعفات حساسيه الانف، منها اللحميات والى اخره. نعم. والجيوب الانفيه. اي نعم. دكتور محمد، نتوقف الان مع هذا الفاصل وبنشوف طريقه علاج الحساسيه المتطور اللي طورتها حضرتك في العياده الخارجيه. نشوف مع بعض طريقه فحص الحساسيه الانفيه وكيفيه طرق العلاج الحديثه. العلاج المتطور والحديث لحساسية الأنف، وعيادة أنف وأذن وحنجرة وتجميل الأنف تفتخر بهذا العلاج المتميز الوحيد في الكويت والشرق الأوسط، وقد يكون هذا العلاج المتميز المبتكر متميز في العالم أيضا. داخل الأنف حيكون بعض الإجراءات ونتيجة للتضخمات الموجودة ومناطق خاصة في الأنف يتم العلاج والتعامل معها كما سنرى في هذا الفيلم المصور. مثل ما تلاحظون أعزائي المشاهدين في داخل الأنف، وراح نلاحظ أنه حاجز الأنف هذا موجود وعلامات الحساسية واضحة جدا والتضخم والى آخره. وتلاحظ أيضا هاي لحمية الأنف السفلى، هذه لحمية الأنف متضخمة جدا مع الإفرازات الشديدة الموجودة داخل الأنف وتضيق في الأنف، وهذا نتيجة لوجود الحساسية الشديدة. ودخولا بالأنف راح نلاحظ الجهة الثانية أيضا راح نلاحظ اللحمية السفلى واللحمية الوسطى وحاجز الأنفنة والإفرازات الشديدة تسبب الحساسية. العلاج الجديد والمتميز في حساسية الأنف أنه يتم توسيع الأنف بحيث يستطيع المريض أن يتنفس في تصغير هذه اللحميات، وكذلك نعمل علاج خاص إلى مناطق معينة في الأنف اللي راح تقلل من الإفرازات ومن العطاس، وكذلك راح تقلل من الشعور بالانسداد. فهذا علاج جيد جدا. نسبة نجاح العلاج في تقليل أعراض الحساسية والعطاس وانسداد الأنف والى آخره يحتاج إلى جلسة واحدة، وقليل من الحالات يحتاج إلى جلسة ثانية. يعطيك ألف عافية دكتور محمد. نبي نتكلم عن موضوعنا الثاني. خلصنا موضوع الحساسية الأنفية، نبي نتكلم عن الشخير. ما هي أسباب الشخير؟ احنا نشوفها عند الأطفال ونشوفها عند الكبار والرجال، كنا أكثر من النساء. السبب؟ الشخير عدة أسباب، لكن مثل الدكتورة مثل ما تفضلتي أنه ممكن يحدث أيضا بالأطفال والكبار والآخرين. المجال التنفسية من يصير بها نوع من الانسداد، من نوع من التضيق، يؤدي إلى اختلال في حركة الهواء. نعم. سواء إذا كان هذا التضيق بالأنف، بالفم، بالبلعوم، فوق الحنجرة، أو حتى الحنجرة نفسها. هذه المناطق كلها أي تضيق بها يؤدي إلى شخير. هاي من الناحية الفيزيولوجية مثل البايب. نعم. وإذا كان به تضيق حس التربلنس، يعني تذبذب بالضبط بالهم. دوران الهواء احنا نقول بالضبط في طريقة عشوائية وليس بطريقة مستقيمة دخول الهواء، يؤدي إلى أصوات. نعم. بهالشكل. هذا من الناحية الفيزيولوجية. في بعض المرضى عندهم هذا التضيق موجود بالأنف نتيجة الحساسية وتضخم اللحميات والى آخره، بالفم نتيجة تضيق البلعوم أو زيادة في حجم اللوزتين، أو هطول سقف الفم إلى الأسفل بحيث يطخ بالخلف اللسان. احنا لما نقول كذي عشان الناس تفهم هطول سقف الحلج ما راح يفهمونه. نقول لهم الحلج نفسه البلعوم لما تشوفون الدندوشه هاي اللهات اللي قاعده تنزل، اللهات كلها تكون نازله، فيصير حتى لما تطلب بالعومك تشوف الفتحه صغيره فمجرى الهواء يكون صغير حتى وقت التنفس، او احيانا حتى اللي عندهم اللوز كبيره تكون ضاكه على مجرى الهواء هم بعد
مسببه ضيق في المنطقه، فتشوف المكان اللي ممكن يدخل منه الهواء يكون جدا ضيق وصغير. ممتاز. نعم. وايضا خلف اسفل اللسان في ايضا لوزتين غير اللوزتين اللي احنا نشوفهم بالضبط، يسموها اللينجوال تونسل او لوزتي اللسان، هاي ايضا تتضخم في بعض المرضى. واعلى الحنجره ايضا مرات تصير تضيق. فما تقدر تتعالج الشخير الا اذا تحاول ان نشوف اي وين هذا التضيق. نعم. هذا كله يكون بالفحص السريري دكتور محمد. بالضبط، فحص السريري وفحص المنظار. نعم. بفحص المنظار والمريض راح يعمل فشي يعني مشابه الى حركه الشخير خلال النوم. نعم. فحتبين التضيق خلال اين منطقه التضيق. اي نعم. وهي الى 4 درجات تحددين حسب حاله المريض، بها كلاسيفيكيشن تصنيف، يعني 4 درجات، وعليها انه تعالج المريض. ما سبب هذا التضيق؟ قد يكون سبب مكتسب من الانف والجيوب الانفيه والتهاب المزمل باللوزتين والى اخره، ولكن بعض البحوث اظهرت انه في هناك ايضا جينات للشخير اللي تسبب الشخير. نعم. وهاي انا لاحظتها بصراحه في بعض المرضى، يعني المريض ما عنده اي زياده في الوزن، نفحصه بالمنظار ما عنده اي تضيق. يعني لا في زياده وزن اللي نقول نسبب اللي للشخير ممكن يسبب يعني. ولا عنده تضيق في المجال التنفسي، ولكن شخيره قوي جدا. اي نعم. فهذا ممكن يسبب يعني احراج طبعا من الناحيه الاجتماعيه، سواء للزوج او للزوجه، او حتى لو كان واحد سنجل، يعني اصدقاء من يسافر معاهم شخيره عالي، وقسم شخيرهم يعني يوصل عده غرف، بعد عده غرف. فيكون محرج جدا من الناحيه الاجتماعيه. وتشوف المريض يعني جسمه ضعيف، ما عنده سمنه، ما عنده انسدادات. هل التدخين له دور او تاثير سلبي على انه يخلي المريض يسبب له ان هذا نوع من الشخير، انه يكون مدخن؟